بونجور، كيفكن؟ ان شاء الله منيح. اليوم بدي اعطيكم عن كور الفارماكولوجي الادويه اللي عم ناخدها. كل مره عم نحكي عن بارتي. هلا حنحكي عن الجنتاميسين. الجنتاميسين هو انتيبيوتيك، عائلته هي الامينوزيد. indication infection rénale, infection urinaire, respiratoire, cutanée, ostéo-articulaire et septicémie. كونتر انديكي عند مين ما بنعطي امينوزيد؟ عند اللي عنده الرجي، يلي عنده مياستيني، فاتيك دي موسكل. الافي سكوندير تبعيتها بيعمل توكسيسيتي معروفة، هي بيعمل اوتو انفروتوكسيسيتي، يعني توكسيسيتي دولوري مع نفروتوكسيسيتي، يعني توكسيسيتي ديري. هدول هن. نحكي عن دواء تاني يلي هو الروسيفين. الروسيفين هو سيفالوسبورين troisième génération. indication بالانفكسيون، traitement des infections à bacilles gram négatif مع infection urinaire, infection gynécologique مع infection otorhinolaryngx. كونتر انديكاسيون عند مين ما بنعطي روسيفين؟ يلي عنده دياري اسهال، يلي عنده فوميسمو استفراغ، يلي عنده رياكسيون الرجيك حساسية، ويلي عنده توكسيسيتي فابل، يعني ممكن يكون بحسس على الروسيفين. الافي انديزيرابل تبعية الروسيفين بيعمل الرجي، بيعمل حساسية، في كتير عالم بتحسس على الروسيفين. رياكسيون انافيلاكتيك، يعني بتكون رياكسيون كتير قوية، ممكن المريض يعمل شوك انافيلاكتيك، يعني يقشط ضغطه، يعمل دقات قلب سريعة، يورم كلياته بسبب الروسيفين. فليبيت يعني بيعمل تجلطات. توكسيسيتي رينال يعني قصور كلوي، بيصير الكرياتينين بيعلى. دياري اسهال، دولار ابدومينال وجع بطن، ودولار وتروبل ديجستيف، يعني مشاكل بالجهاز الهضمي. نحكي عن آخر دواء اليوم يلي هو التافانيك. التافانيك هو عائلته كينولون، هو انتيبيوتيك بويسون. الانديكاسيون بينعطى بالانفكسيون اباسيل جرام نيجاتيف، بالسبتيسيمي بتسمم الدم، بالمننجيت بالتهاب الصحايا، بالاندوكارديت بالتهاب غشاء القلب، انفكسيون اوستيو ارتيكولير يعني التهابات بالعظام وبالمفاصل، بروستاتيت يلي عنده التهاب بالبروستات، انفكسيون اورينير هوت اف باس يلي عنده التهابات بول، هوت يعني الران والأوريتر، والباس يلي هو الفسي أوريتر والريجيون انتي. انفكسيون او ار ال كرونيك يلي عنده التهابات بالبيعان، بالأنف، بالأذن، بالأنف وبالحنجرة، بس بيكون عنده اريبيتيسيون، بتكون بتطول. كونتر انديكي عند مين ما بنعطي التافانيك؟ بالجروسيس، بالحمل، بالاليتمون، بالرضاعة، enfant moins de 15 ans. ما بنعطي قليل، ما نعطي للأطفال، بنعطي للي عمرهم فوق 15 سنة. الإبرسنسيبيليتي وكينولون للناس اللي بيحسسوا من التافانيك. إفي انديزيرابل، شو المعاورض الجانبية تبعيته؟ نيورولوجيك سنترو، انسومني ممكن بيطول بالنوم، يعني قلة حال ونعاس، سيفالي وجع راس قوي، اللوسيناسيون يعني ببلش يهلوس، كونفوزيون بيضيع، كونفوزيون مونتال يعني ضيعون، فيرتيج دوخة، تروبل فيزيوال مشاكل بالنظر، كريز كونفولسيف بيعمل كريز كونفولسيف يعني بيعمل كريز كهرباء، تروبل ديجستيف يعني نوزي فوميسمون داري ودولار ابدومينال، إربسيون كوتاني حكة، وتاندينيت يلي هي الالتهابات التاندون. اوكي.